السلام عليكم. اليوم كيما وعدتكم، كل ما نجي باش نصلح حاجة في الدار نبت لكم. اليوم عندنا دو سكوار، واحد نيدا والاخر سيلونس بلوس مولينكس. الزوز ما يمشوش، باش نجربوهم خاطر الاليمونطاسيون هذايا ما يمشيش، مفيهوش حتى تجاوب، مفيهوش كورون. والثاني جوست نحط ظهر لي يعمل في ريزيستانس يشعل، اما هو ريزيستانس يشعل وما ما يخدمش، يعني ويخرج ديجا تشوفوا في الدخان، يخرج في الدخان. خليه هذا يعمل جهة. باش نبدا بهذايا اللي ما يخدمش مرة واحدة، باش نجربوه. أول حاجة نحو من الاليمونطاسيون ونحلو الفيسات نتاعنا. أول حاجة قلنا نشخصوا العتب، نشوفوا الخيوط بالعينين، فماش خيط مقطع، الخيوط الكل لاباس عليهم. توا باش نجربوا يندرى الخيط هذايا متاع البريز مريقل ولا مش مريقل، مقطع ولا مش مقطع. نجيبوا الكوبايات نتاعنا، نحطوها في الاكس ان كار، نشوفوا يندرى الخيوط نتاعنا مقطعين مش مقطعين، ديجا كنت تشوف فيها هكا تمشي. توا نجو نحطو طرف من الكحل ونحطو يا في الازرق يا في الواحد. نشوفو في الازرق، ما يمشيش في الازرق. شوفو مليح، كاين عندنا قطاع خيط كنت حلي، هذا ما يمشيش، هذا ما يمشيش. نشوفو الاخر، هذاك راكو تشوف فيه يمشي، هو مش عارف باين لكم ولا لا. نشوفو بالصنع نحلوها باش يدير كنا عندنا زوج خيوط، نجربوا كل واحد بالواحد. هذايا ما يمشيش، نجربوا الاخر. راكم تشوفوا هذا تتحرك يمشي. توا نمشوا للحظة الأخرى ونشربوا الخيط المارون. الخيط المارون ما يمشيش، يعني الديفو نتاعو هو عندنا خيط مقطع في بين البريز والموتور نتاعو. نشوفوا الخيط نتاعنا مقطع، ندوروا عليه ماشي تقطيع في الوسط. لهنا يمكن نحط التقطيع، نشوف هذوما. وهذا هو الخيط المقطع، هو شوف فيه خيط مقطع هو المارون. ثم علينا كان نحو الخيط نتاعنا نحلوها. نجبدو هذايا وبعدها نرفعوها.
نجيبو الخيط متاعنا من هنا، نحطو من هنا. شوي شوي حتى يبدا ينقطع. إذا كنا نحطو شوية مقطع سهل ياسر، مشي مقطع مشكلة. نجيبو شوية شوية. نجيبو نوصل التقطيع نتاعو. كيف سهل يمشي. وصلنا التقطيع نتاعو. أمور سهلة. كيف نقطع شنو نحو التقطيع. توا نقطعو الخيط هذايا. نحطو في البوق. كيف كيف إذا كان شغل. تو بقينا باش نجربو قبل ما نركبوه. فوالا رجع يخدم المصاري. تو بقالي كان باش نسكر. نحل المتصفين كما قلنا ونسكر واحد تاني. ونركبو في ساكن. نعاودو نحطو على المتصفين ونعاودو نركبو. وبعد ما نشوف نشوف فيه نخدم المصابيح. هو بارد سخون جدا. هذا يتسكر. هذايا برميير وهذايا دوزيام. هذايا الأولاني. توا باش نعاودو نمشو للثاني. نحو على المتفتح هذايا. هذايا سعيد. شد بقطو. نفس اللي عملناه هنا نعاودو مع هذا.
شوفوا متكونسي لهنا ما يدورش. أما حكاية في وين الشربونات ما يدورش الموتور مرة واحدة. هذا يلزمنا نحلو بقعة الشربونات. باش نحو مرة واحدة هذا نكسر الثلاثة ونزيد وعندنا نحلو الأزرق هذا ونحلو الأزرق هذا. كيما قلنا ديما نقمرو قبل ما نحي انا اللي زوز زرق باش نشوف انا علاش متكونسي. ديما نقمرو الخيط هذايا لما ناخذ الاحمر ونمشي نزيد الخيط الاخر ياكلش الزيت هذا. نحلو الخيط هذا ونحاول هذايا منطقته بعد شوية نرحموه نجيب الساعة. تو خليك باش نشوف انا علاش هذايا منين ناحية وعلاش متكونسي. نشوف فيه باش متكونسي متدورش. اول حاجة نحو شربوناتنا هذا الشربونة ده اللي يسموه الشربونات اللي لازم تشوف فيها مظرفها. نجيبو مع الشربونة نخرجو الصور تاعنا في البداية الصور هنا كل شربونة فيها الصور ودرنا الشربونات نتاعنا. توا نشوفو وين بدا يتحرك أو يتحرك ولا. هذايا مشكلته اللي هو عنده هذايا هي مشكلته اللي هو اللوندوي نتاعو عنده واحدة هذايا تجي هذيك. حاولوا نرجعوها نعملو محاولة نرجعوها. مكانش هذايا يلزمو موتور آخر. باش نعملو محاولة نرجعوها نحلو هذايا. نشوف تختار منين يعني اللي طايحة هي نجي لهنا. حاول باش تركبها كذا ما كانش ترسي موتور كيف هكايا كعبة كيف هكايا نشوف ناخذهاش. توا باش نعمل محاولة نطفي هذيا باش نحاول نشدها بالقول سوبر جلو. محاولة هذيا فماش تشد نحطو الكول ندخلوها في المخرج. نزل عليها بقى شيء متزعلش.
شد الحوزة. هذه محاولة كان نجحت، ما كانش باش ترسلنا نشرو لوندوي هذه، ان شاء الله تنجح العملية هذه. ما كانش كما قلت لك باش نحاولوا نشوفوا نلوجوا على الخو هذا، احنا باش نعملوا محاولة. هذا شيء صح؟ ترتيب تاع الشابونة من هنا باش نحاول ننظفوها، من هنا باش نحو الحكاو اللي يلصقين هذيك. هي شدته بالكل وتوا نركبها في البقعة باش نشوفوا ندير عملية نجحت ولا لا، ان شاء الله تنجح. توا راك تشغل الكتاب، نعملو حالات توا رجع يدور، راك تشغل. ان شاء الله عملية تنجح. كما نجحتش كما قلنا نخلوه اون انستونس حتى لين يدخلوا الموتور نتاعو هذاك. تو كان شغل ما تنساش عزيزي المشاهد، إذا عجبك الفيديو ما تنساش تنزل على اللايك. بالنسبة للي يحب يشارك في القناة نتاعي ينزل على أبوني، يضغط على زر أبوني مع تفعيل زر الجرس باش أي جديد نهبطه. أنا ديجا قلت لكم كل 10 أيام نهبط في فيديو، كل 10 أيام يجيك الفيديو اللي جديد. نتوقع كان هذا اللي يقولوا مو باش نجربوا ساعة قبل ما نلحقوا باش نجربوا شدين فيك. نحبوا نلحموه باش نجربوه، كان نفس العملية نعاودوا نلحموه، ما نجحتش العملية باش نحمو طولنا. الكون تاعنا كان باش نحطو لاليمونطاسيون ونشوفو واش نبدا. فوالا عملية نجحت.
توهم قالنا كان باش نركبوا وانا فرحان اللي نجحت، خاطر ما كنتش متوقعها باش تنجح. نحن اللي متسامحين منا وتوا الركب مرحب تاعنا. مو معجزة اللي نجحت في العملية هذا. وتوا الركب البيسات نتاعو في الحرف القدر. نركب البيسات نتاعنا. أول مرة نصلح حكاية ونعاودوا نركبوا ونجربوا مرة أخرى. شوفوا الصور ده يخدم البطارية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.